عالشوارع يا ثوار، عالشوارع يا ثوار، وخلوا الدنيا تولع نار، خلوا الدنيا تولع نار، وخلوا الدنيا. بدل كريم حينزل 100 كريم، وما رح نخليهم يستفردوا بولا اي حدا فينا. اليوم اذا مرقت مرور الكرام هذا الشيء اللي عم بيصير، رح نكون كلنا عرضه لهيدي الاستدعاءات التعسفيه. صراحة أنا ما رشقت حجارة. أنا كنت مشارك بالمظاهرة وكانت المظاهرة قدام الأيوبي من نظموها شبكة مدى وطلاب العلمانية. كانوا الطلاب عم يعتصموا بوجه جامعتهم. كريم هو من أكثر الأعضاء فعالية بهالشبكة، كان عم يشرف على افتتاح عدة نوادي بعدة جامعات، مناطق ونقابات. عرفوا هن مين مع مين، يعني لمين يواجهوا الضربة الأساسية. أكيد أكيد كان في تنسيق قوي بين أمن الجامعة والأجهزة الأمنية بكل الأحداث اللي كانت عم بتصير. وجه رسالة لكل الشباب إنه لا ما تيأسوا، بدنا نكمل هالمشوار حتى نحصل على وطن حر علماني وين المواطن عنده كرامته، وين بنبني دولة العدالة الاجتماعية ودولة الحرية. حرية حرية لكريم الحرية. مكملين.